السلام عليكم، مرحبا بكم في اخر فيديو من تحضيرات رمضان. الصراحة هذا الفيديو هذا ما فيهش غير نهار، فيه البارح فاش هكا قاديت الدار كاملة، جففناها، قاديناها، حكينا الزرابي، داكشي كامل. يعني الدار ولات ها تخميله ديال رمضان، وفيها en même temps زينة رمضان اللي غادي ندير اليوم. يعني خدام مني هاد الفيديو يومين. كيف ما كتشوفوني لبست عليا، تقديت، وغادي نبدا دابا ندير les accessoires ديال رمضان. غادي نوريكم دابا شنو خديت باش هكا نزوق وداكشي، ومن بعد فاش نزوق نوريكم النتيجة. خليكم بعدا مع الفيديو ديال البارح وندوزو نوريكم شنو خديت. اول حاجة بديت بها كانت في الليلة اللي قبل ما ننظف الدار، قلت اجي نحيد عليها على الاقل هكا الفريغو باش نحس براسي حيدت عليا شي حاجة. المهم باش كنمسح الثلاجة غنوريكم الخلطة. هنا كندير الماء، كندير الخل، وكندير dentifrice. صراحة زوين، كيخلي الريحة ديال هكا الثلاجة تبقى زوينة. المهم رتبت هكا بطريقة عادية الفريغو ديالي، ومن بعد صافي دزت النهار. الصباح حيدت هكا الخوامي، درتهم يتصبنوا. Bien sûr كنشعل سورة البقرة اكيد هكا فاش كنكون يا كنجمع الدار كندير شي حاجة. دزت للروينه اللي كنت مخليه من البارح في الليل باش نقادها في الكوزينة، وقلت قبل ما نجمعها اجي نرتب كاع داكشي اللي déjà كان تكفح ليا تما مثلا في المجر البزار. قلت اجي اليوم غادي كلشي نقادو، كلشي نرتبو باش هكا يبقى الراس ديالي مرتاح. ف خديت هاد المجر، خلطت الخلطة هكا، درت غير الماء مع صابون العرب ومسحت به هكا المجر. من بعد جبت لقامه وبديت كنعمر كل حاجة واللي ناقص فيها. غادي نحكو الزرابي، وقلت نوريكم الخلطة اللي كندير. كينشفوا في بلاصتهم، كتخليهم تقريبا شي 5 دقائق وكينشفوا، كيوليو زوينين نقيين. درت هنا الماء دافي، درت شوية ديال مسحوق الصبين، من بعد كندير شوية من هذا سميتو عرب صابون، صابون العرب، كندير منه غير شي شوية حيت هذا كيرغوي بزاف. هذا كيحيد الطبايع ديال الزرابي. المهم ما تلقاوش باي produit كيحيد الطبايع. نزيدو ال liquide ديال التصبين، صافي وهي الخلطة واجدة. ريحه الخوامي واحد الريحة رائعة. شنو نقول لكم، دابا كنصاوب هكا شي لعيبات، شي ماكلات هكا د البريوات كنت مخلياهم، حيت اليوم جايين عندي les cousines ديال بوراك. الله، عرفتوا على راحة نفسية ما تخيلوش. وقع لينا واحد المشكل، بوراك فاش كان كيركب في هاد الخوامي ويتنزل هذيك اللعيبة هاي اللي كتشوفوها هنا، نزلت طاحت. دابا هذا خصو يبقى الوسط، الا مشى لهيه غينزل الخوامي كاملين هكا مايلين. صراحة ما عرفتش شنو غادي نديرو ليهم. المهم خرج هو دابا يمشي يدير ال sport، ومن بعد غادي يرجع ان شاء الله، غيجيب معاه سكوتش كبيرة ونحاولوا نلصقوه. ايوا صافي، هادشي اللي كاين. حقا خديت هاد الشميعات، خديتهم مع داكشي اللي غندير لكم في زينة رمضان ان شاء الله، ولكن ركبتو قبل. المهم عقلوا على هادو تنزيدكم داكشي الاخر. رجعنا من بعد التماره ديال البارح، ارتاحينا الله، ودابا قلت غادي ندير زينة رمضان. يلاه جا عندي خويا نيت باش يعاوني فيهم، حيت راجلي ما كاينش، كاين في الخدمه، وما بقى والو رمضان، يعني بقى ليه يومين كنظن ولا نهار. عرفت الصراحة في المغرب امتى، واش اثنين ولا ثلاث، mais هنايا déjà واضح الامر انه نهار اثنين، يعني غدا كاين رمضان. قلت غادي ندير زينة رمضان، واخا تعطلت عليها شويه، كنت باغا نديرها قبل ب4 ايام، ولكن ماشي مشكل لظروف شخصيه. نبداو باول حاجة خديت، هي هذه، شوفوا مكتوب فيها مرحبا رمضان، واش كاع ديال رمضان. هذه غادي نعلقها في الباب، في الدخلة ديال الباب ديال الدار. شوفوا فيها هنايا هادو وكتشعل بالضو، شوف كتبقى كتشعل بالضو في الليل، كتبان واعره. راه غنصور لكم الديكور في الصباح وفي الليل ان شاء الله لا قدرت. المهم ها هو، هذه اول حاجه. كيفاش غنعلقها في الباب؟ فخديت هادو غندوزهم من هنايا ونعلقهم على ديك اللعيبة التي تطرق الباب، ما عرفتش صراحة شنو سميتها، اللي عارف سميتها يقول لنا في les commentaires. خديت عاوتاني هنا، انا نوريكم شنو خديت بالضبط باش ما نشتتهاش. خديت هذه، شوفوا هنايا حتى هي مرحبا رمضان، رمضان كيقولوا هنا هما رمضان. صراحة قلبت على بزاف شي حاجة مكتوبة بالعربية ما لقيتش، لقيت غير شي حاجات. المهم قلت هادو دايزين مزيان، ومعاهم هنايا معاهم هاد النفاخات هادو حتى ما فيهم سميتو مرحبا رمضان. صراحة ما عرفتش واش غندير هاد النفاخات ولا لا، حيت اصلا من بعد يومين غيبداو يتفشوا غيطرطقوا، وما عرفتش واش نديرهم ولا لا. صراحة باقي ما عارفاش هادو واش غادي نستعملهم. وكاين هنايا LED صغيور هكا غادي نحطو يمكن فوق ال console. المهم دابا نوريكم شنو خديت عاد نبداو نقاد. اللي خديت اخر، خديت هاد المخيدات هادو باش نبدلو المخيدات، خصنا نديرو جو ديال رمضان، نفرحوا بهذا الشهر الكريم كيجي مرة في العام. المهم شوفوا ها هي المخيده الاولى، شو اللون ديالها رائع جدا. كنظن اللون ديالها في ما عرفتش الصراحة واش في ال bleu marine ولا في واحد الخضر ملكي، والله ما عرفتش واش عامل الالوان. المهم غالبا غيكون زرق. وكاينه هذه، شوفوا هاد المخدة. هادو فقط اللي لقيتهم مكتوبين بالعربيه، واش ما عرفتش منين ناخذ. المهم ها مكتوبة رمضان كريم. وكاين هذا اللون هذا عاوتاني مفتوح، نفسه déjà اللي وريتكم قبل. المهم هما اربعه. خديت اهم حاجة اللي متحمسة باش نديرها، وهي هاد ال LED هادو اللي كيداروا في الخاميه. انا نوريكم. اي خبلتهم، no way. تخبلوا، ولكن فاش غنقادهم غادي يبانوا لكم مزيان. فيهم هلال وفيهم نجمات، حتى هما كيشعلوا بالضوء. باش نعلقهم في الخاميه خديت ليهم هادو باش ندوز هذاك الخيط من هنا ونعلق في الخاميه. صافي هادشي اللي كاين، يلا نبداو. عرفتو جا غزال بزاف، عجبني بلا قياس. شوفوا لهي درت مرحبا رمضان، الدخلة ديال الباب راكم شفتوها كيفاش دايرة. هنايا كاينين هاد سميتو les LED ديال الهلال وداكشي كيفاش دايرين. درت تمايا هنا مبخره، ايه الكرسي هنا، درت هنايا المخيدات كيف ما شفتوا، درت فانوس صغيور هنا. حاولت نزيد هكا شوية ديال اللمسات باش هكا نجلسوا في واحد البلاصة. شوفوا شعلت حتى هذه غزاله، عرفتوا راه كنحس دابا بواحد الراحة. مهم بزاف البلاصة اللي كتجلسوا فيها بزاف انكم تقادوها وتعجبكم، ولانه باش تجلسوا مرتاحين وما تجلسوش مستريسين. من غير هادشي هذا كامل، فبغيت غير نقول لكم مبروك عليكم رمضان، يدخل عليكم الصحة والسلامة والعافية وطول العمر باش ما كتمناو ان شاء الله يا ربي، وتحققوا كاع داكشي اللي كتمناو، ويا ربي تغفر لنا ذنوبنا اللي قبل واللي من بعد واللي دايرينهم ما عاقلينش عليهم واللي عاقلين عليهم. يا ربي تغفر لنا ذنوبنا اجمعين، المسلمين اجمعين، الاموات منهم والاحياء. وصافي، كان هذا هو اخر فيديو ديال تحضيرات رمضان قبل ما ندخلوا الفيديوهات رمضان. شكرا لكم بزاف على التشجيعات ديالكم، شكرا لكم بزاف على les commentaires. بغيت ندير لكم هذا الفيديو هذا يكون خفيف ظريف، ما يكونش طويل بزاف باش هكا ما نتقلش عليكم ورمضان جاي. فهادشي اللي كاين. شكرا لكم بزاف على المتابعة، كنحماق عليكم. شكرا للمتابعين ديالي اللي دائما في جنبي. تهلاو ليا في راسكم، نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي. بسلامه.